السلام عليكم. عندنا هذا إن شاء الله راح نبدي يعني خلال الأسبوع القادم بإذن الله راح نبذر بذور النعناع. هذا النعناع نعناع الفلفل، هذا نعناع الفلفل، وهذا نفس الشيء لكن شركة تختلف نوعا ما، أوراقه يعني تتشابه. وهني مكتوب peppermints، طبعا هذا كاتبينه بالألماني. هذا نوع وهذا نفس النوع. عندنا الجديد اللي هو ال Korean mint، هذا أنا زرعته 2016 وإن شاء الله راح أعيد زراعته. هذا نوع من أنواع النعناع، نعناع اليانسون، يعني النكهة مالته نكهة اليانسون، وهو Korean mint. يتميز أنه ما شاء الله ارتفاعه يعني يرتفع لغاية تقريبا 90 سنتي، وزهوره جميلة ونكهته نكهة اليانسون. هذا عندنا بعد هم من العطريات والنعناعيات، لكن هذا هو نبات الزوفة. الزوفة نوع من النباتات العطرية، تستخدم يعني نوعا ما مثل البهارات، مع البهارات، وتشرب مع الماء الساخن، وأكثر شيء مشهورة في سوريا الزوفة. أما هذا النوع النعناع.